كل عام وأنتم بخير بمناسبة مولد الهادي البشير، يا عيد ميلاد النبي الهادي، العيد أنت لسائر الأعياد. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. ولد الهدى، ولد البشير، ولد السراج المنير، ولد النور المنير صلى الله عليه وسلم. هل علينا ربيع فهلت النفحات، هل علينا ربيع فهلت البركات، ونقول للدنيا بأسرها تشرف الربيع بك يا شفيع. ربيع الأنوار، ربيع المختار، ربيع الأعطار، ربيع النسمات الطيبة، هبت على الدنيا بمولد رسول الله. فرح الكون بمولده، فرحت السماوات والأراضين بمولده، والملائكة فرحوا بمولده. لقد هلل الكون لما ولدت وتغنى فرحا بقدومك يا ماحي الظلم. افرحوا برسول الله، واطربوا برسول الله، واسعدوا برسول الله، وأدخلوا الفرحة والسعادة والسرور والحبور في بيوتكم، ووسعوا على أولادكم في يوم مولده فرحا برسول الله صلى الله عليه وسلم. لأن من فرح بالنبي فرح النبي به، ومن سعد بالنبي سعد النبي به، ومن سر بالنبي سر النبي به. حين أقبلت يا هلال الربيع أقبلت ذكرياتنا تتبسم تتهادى، وأفقها يتهادى، والأماني أوشكت تتكلم، وحديث الإيمان رف مع الروح، فأضحى وجودنا يترنم. أي فجر أطل بعد ظلام، أي هدي أهل بعد تجهم. تلك ذكرى فقف بنا، هل رأيتم مثل أيامها أجل وأكرم؟ إنها ذكرى ميلاد الحبيب المرجى، وعليه صلى الإله وسلم. صلى الله وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله، يا من أنار الله بك الدنيا بأسرها، يا من أنرت الأكوان، يا من جئت إلى الوجود أتم بدر وأتم نعمة. يا أيها النبي، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فهو السراج المنير صلوات ربي وسلامه عليه.